تابع للاخر تشوف المفاجاه. في اللحظة اللي وصلت فيها الشابة خيره الى اسبانيا، تتصل بشخص ثاني اللي هو اشرف، وهو شقيق موسى اللي تكلمنا عليه في الفيديو السابق، وهما الاثنين ابناء اخت المهرب الدولي المتاجر بالبشر المدعو بولونوار والمحسوب على عبلة والمقيم في بلجيكا. لتجد شابة خيرة بولونوار يستنى فيها في بينيدورم إسبانيا. وبولونوار متورط في العديد من الاغتيالات للشباب الحراقة في عرض البحر، اللي يرسلهم في ظروف جوية صعبة، مستغلا الميزيرية اللي في البلاد، وعارف باللي الشبيبة كامل تحوس تهرب، فكون على ظهرهم أموال طائلة. واشرف، رانا غير في الطريق، ما كاش ال réseau بزاف. خلينا ندخل شوية نعيط لك، خاطر انا غادي البنيدون باش نتلاقوا مع بونوار رقيه. البنيدون باش نتلاقوا مع بونوار رقيه. البنيدون باش نتلاقوا مع بونوار رقيه. دوك يكون ال réseau نعيط لخويا. هي صح اختي، غير تدخلي عيطي لي باش نريكيبيري لك صوالحك اللي نسيتيهم، même صوالحك كانوا في l'auto في الماله اللي كنت في ايبيزا. دوك ما فهمتش، ما عندي sac à dos تماك، وقالوا لي ركبوا في l'auto واحدة اخرى. انت ركبتي غير في l'auto. قولي لي شكاين باش نريكيبيريهم لك. هذاك اللي وصلني هو اللي راه ما عنده les sacs à dos، على بالك تهليت فيه وعطيته 100 اورو باش يركب لي تامر. والله ما ركبه لي، اسكت انت ضرب النح. انا عطيته 100 اورو، قلت له هاك حبوك، تهليت فيه، هيا نزلوا لي تامر. وفي البوطي وفي البوطي وفي البوطي نسيت ال sac، ال cartable تاعي فيه كاع الكواعط، كاع الكواعط راهم فيه. المهرب الدولي للبشر بونوار يتصل بالشابة خيرة ويعرض عليها الأموال مقابل أنها تدير له فيديو وتنفي فيه باللي هو اللي جابها في قوارب الموت. اسمع. اه سيدي، ميجي ماشي انت دمرتي عليا سيد، علاش ماكش باغي ديري لي فيديو؟ تما هكذا راكي تكونفيرمي لي بلي انت اللي دمرتيه. بيني لي بلي ماشي دمرتيه وانت تخافي عليا واختي، وكيما راك تقولي خويا وكذا. ديري لي فيديو باش نسلك روحي، ديري لي فيديو باش نسلك روحي، ديري لي فيديو باش نسلك روحي. بصح حاجة تاع باش نعطيك تكون ندبر راسي، قلت لك. بصح حاجة تاع باش نعطيك تكون ندبر راسي، قلت لك. كي قلت لك ندبر راسي ندبر راسي، انا مولا كلمه، تعرفيني بلي مولا كلمه. ديري الفيديو دوك ندبر راسي. شافيني خيرا، شافيني، خذي رايي. ليش نقول لك انت يا يدك في القضية، بصح انت راهم جابدين عليا وعليك. فهمي يا خيرا، انا ما قلتلكش ما حصلتش فيك. انت مين؟ انت مين خاطك القضية هذه؟ علاش ما كنتش خايفة علينا مباصي؟ علاش ما كنتش خايفة علينا مباصي؟ علاش ما كنتش خايفة علينا مباصي؟ واش كنت تقول كي تبردحهم باش دير les affaires؟ ثقوا بينا، ثقوا بينا، ثقوا بالوطنيين البوسبوعيين، رانا عارفين واش كاين. ودوكا واش تقول للناس اللي كنت تخدع فيهم بالوطنيه؟ شفتوا la preuve بعينيكم. وبالدليل القاطع امير ديزاد هو اللي طلعها. وهذه اللي خرجتها تحلف على المصحف بالكذب، واش تقول لها؟ باش تعرفوا الخبث نتاع هادو الناس اللي كانوا يدعوا الاسلام والتاسلم. وشكون هو اللي تدرقوا مورا اسمه باش ما يديرونجوكمش؟ عمي تبون. يا درا عجبتك الخدمة تاع امير ديزاد؟ اه صاحبي، راه كاين اتصالات، كاين تجسس.